دعاي تنعمين اسجي شير اسكولي قرى قيبل ربي بيخ ربي نور قيبل بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربي دعاي تنجنوا قيبله خدنا نتخذ تاجرهم ربي نوفا قيبله نياتي ربي نوفا قوت دليتي ربي نوفا عرارم ربي فيا قوت نواغم مجيس بيكم سبريدا نواغم مجيس إيمانا نواغم مجيس ديني دنيا ربي نواغم مجيس قبين بريدا نوفكنا ربي نواغم مجيس إيمانا بريدا نوفكنا ربي نواغم مجيس فيا بريد نوفكنا ربي نواغم مجيس مراتو ربي نراقب مراتو ربي نراقب ركبهم در ربي نراقب حمج الرفيا ربي نواقل نيسو إيمان ربي نواقل نيسو ورّا صدا ربي قبو ربي نواقل صدا سا ربي نواقل ورّا جساني حلال وان حلال لالتو ورّساني وان حلال دقيسو الرمن ساني وان غاري وان حلال دبتو حرك ساني قامن ساني قوتت وان حلال ورّا وجهت ربي نواقل يا نما بريدا قانا داوچو جرتو ربي نواقل مجيسو صومنا نفجر خنا خويان مراسني في خنا ربي نوناغو نما غمچون صومنا ربي نواغو ويا واتي كوفي ويا مشان توافي الرا ديدا مشان جرا شعبان يرى ديدا مشاني ويا جمعتا خون ويا تمراتي جي شعبانات الراجتو جمعة تمراتي يچو بربادتي حاجاتي سر ربي هاتمر حاجات يسر ربي سنفاقوتو صومنا اللي ربي نوناقو نما ما توجي صومنا ربي نواقلو نما قمتشو صومنا ربي نواقلو قبينياس بريدا نوفكني مانا بريدا بلا نوفكني وان غرتي حلال وان بربان هند ربي نوفكني ربي نواقم مجيسو يا دا مراد ربي نوفاقوتو ما تيتين يوجي ربي نواقم مجيسو نما خينيا ركتا عند ربين ركو إسانا باسو قدوكم ستو ربي إسانا فيسو قجلت ربي إسانا قجلچو قيدا جرو ربي دا جلا إسانا هدا قيسا إسانا باسو قم قبرم ما نتجرت بلسما ربي إساني فاقن قمانا دا بربي منتي هاقودو قمالا دا بربي ملتي هاقودو قبلتين قبل ربي بلتي بريد إساني فاقن بلتي إسلاما قيلمان قبل إلمان إسلاما بريد ربي إساني فاقن إلمان دين ربي نواغم مجيسو قانا هذا أبان كيسان جرن ربي سانا غم مجيسو فيا بريدو إساني فكني إيمان إساني فكني قبين يخني في ربي سانا قنانيسو قانا الدنيا رادية من إساني مسلمة قبري إساني ربي جفة جنة إساني آغدو ربي جنة غيست إسانا غم مجيسو أجت ورو جغمد ربي نواغدو ربي نمري اللي عمري ديرتو ربي نوفاقنو عمري بركة قبو ديرتو ربي نوفاقدو ilman keenya illee rabbi nuuf haa qajeelchu ilman diin rabbi nuuf haa godhu ilman saalih rabbi nuuf haa godhu nullee nuuf haa qajeelchu nuufillee rabbi haa qajeelchu آمين آمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين